صارنا 15 سنة نعاني، لو مربينا طفل هم صار وهم لزم الدولة. يا حكومة المو جميلة، يم حجاب بقى السرير المرضى ويغطي الجديلة، يم دماغ الفارغ وناقص علم، ماكو غير الشنه ما عندنا زلم. يا حكومة شقد حقيرة شقد فطيرة، ما دريتي ولا سمحتي، كل جمال القائد بصحوة ضميره، وهم شرط بالقصة غيره، وانت دولة وعندها جرأة لكن ولا قطرة غيره. يا حكومة المهزلة الشعب بيك ابتلى، وبطلك للنستلة عمي يا نستلة، انتو والوياك كلكم اغبياء، ليش غشيتوا شعب كله ابرياء وناس فقرة، ومن جيتوا كان ظنها انبياء، وكان واحدكم حمامة، وكان من يمشي امامه ومرتدي براسه العمامة. تار جنسيتين عندكم والقبر كون لنبكم، طاح حظكم وين وصلتوا العراق، وين يلكلكم نفاق. هاي بيريتي بعدهي وعنده موجود النطاق، ومن نقوم تصير ثورة، وثورة الجوعان خطرة، العامل من يضيع صبره، والفلح عندها مناجل وتنتخب زود السنابل، وهي خضرة وهي صفرة، وانتم بالخضراء بعدكم. راح اجيكم انا واصحاب المناجل، وراح احشكم من جدركم، وتنترس منكم مزابل يا مزابل.